بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسأله جل في علاه أن يتقبل منا ومنكم هذا المجلس، وأن يجعله في ميزان حسناتنا أجمعين، وأن يتجاوز عن الزلل والخطأ والتقصير، إنه ولي ذلك والقادر عليه سبحانه. أيها الأحبة، كنا قد وقفنا بالأمس في متن الطحاوية عند قوله مميت بلا مخافة، ولكن قبل أن ندلف إلى هذه العبارة أحبذ لو استطعتم أن تحفظوا المتن، فإنه لا شك أن حفظه فيه خير وبركة، ويثبت المعلومات، ويستحضر من خلاله منهج أهل السنة والجماعة. فإن العلم ينسى أو يذهب إن لم يثبته الإنسان بالحفظ والكتابة. يقول الشيخ عليه رحمة الله، قال بعد أن قال: خالق بلا حاجة، رازق بلا مؤونة، مميت بلا مخافة، باعث بلا مشقة. مميت بلا مخافة أي أنه سبحانه لا يخاف عاقبة فعله، فهو يفعل ما يشاء، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. والمميت هو اسم من أسماء الله جل جلاله، وضابط كون الاسم من أسماء الله الحسنى، وهذه الضوابط مهمة جدا، حتى نعرف أن هذا الاسم هو من أسماء الله عز وجل الحسنى التي يدعى بها. ذكر العلماء 3 ضوابط. الضابط الأول أن يكون قد جاء في الكتاب والسنة، أن يكون هذا الاسم قد جاء في الكتاب والسنة أو في أحدهما. الضابط الثاني أن يكون مما يدعى الله به، أن يكون مما يدعى الله به. الضابط الثالث أن يتضمن مدحا كاملا مطلقا غير مخصوص ولا مقيد، مدح مطلق. ولذلك تجد أن أسماء الله عز وجل وصفاته لا نقص فيها بأي وجه من الوجوه، وكل اسم أو صفة تضمنت نقصا ولو من جهة أخرى أو معينة، فإن الله عز وجل لا يتسمى بها ولا يتصف بهذا الجانب الذي ورد فيه النقص. والموت أيها الإخوة كما تعلمون هو خلق من مخلوقات الله، له صفة وجودية، له صفة وجودية، هو موجود، خلقه الله ليكون موجودا إلى حين، بدليل قوله تبارك وتعالى: الذي خلق الموت والحياة. فالموت مخلوق له وجود، والحياة مخلوقة لها وجود. وكما في الحديث قال: يؤتى بالموت يوم القيامة، هذا دليل على أن له وجود. يؤتى بالموت يوم القيامة على هيئة كبش، فيذبح على قنطرة بين الجنة والنار، على قنطرة بين الجنة والنار. وعندما أقول هذا دليل على أنه موجود، هذا لا شك أن هذا الكلام يتضمن ردا على الذين يقولون أن الموت معناه عدم الحياة عما من شأنه أن يكون حيا، فلم يجعله أمرا وجوديا. الذي يقول بهذا القول، هذا قول طبعا غير صحيح. عدم الحياة عما من شأنه أن يكون حيا، هذا غير صحيح. فهم هنا كأنهم بهذا الكلام ينكرون أن يكون الموت أمرا وجوديا له وجود. والموت كما تعلمون متعلق بكل شيء، كل شيء خلقه الله عز وجل فالموت متعلق به، لقوله سبحانه وتعالى: كل شيء هالك إلا وجهه. وذكرنا أمس المستثنيات من الفناء، هذه
استثناها الله عز وجل بنصوص وآثار شرعية. قال مميت بلا مخافة لا يخاف عاقبة فعله، باعث بلا مشقة، أي أن إحياء الخلق بعد موتهم وبعثهم للحساب ليس فيه مشقة على الله عز وجل. والبعث يكون للمكلفين ولغير المكلفين كما جاء بذلك النصوص الشرعية. المكلفين الجن والإنس وغير المكلفين البهائم، كل هؤلاء يحشرون ويبعثون يوم القيامة. والله عز وجل يقول يعني من باب تهوين الأمر عليه سبحانه وأنه ليس شيء بالنسبة له، قال وما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة. يعني هذه المخلوقات من أولها إلى آخرها، إنسها وجنها وبهائمها، كلها لا تمثل شيء بالنسبة لله عز وجل عند بعثها. وما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة. ويقول الله جل جلاله وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه. الإعادة أهون من بداية الخلق، وكلاهما هين على الله جل جلاله لعظمته سبحانه وتعالى وقدرته. قال ما زال بصفاته قديما قبل خلقه، ما زال بصفاته قديما قبل خلقه. طبعا القدم سبق أن تكلمنا عنه بالأمس، وأن المقصود به الأزل، أي أنه ما زال متصفا بصفاته منذ الأزل قبل أن يخلق الخلق، فهي ثابتة له قبل وجود المخلوقات المنظورة. وهذا ما الفائدة منه هذا الكلام؟ الفائدة منه أن لا يظن أن الله عز وجل لم يتصف بهذه الصفات إلا بعد أن يكون قد أوجد أثرها. بمعنى، وسيأتي هذا معنى في المتن، بمعنى أن الله عز وجل يسمى خالقا حتى قبل أن يخلق، هو يسمى خالقا قبل أن يخلق أي مخلوق، يسمى خالق. ويسمى المحيي قبل أن يوجد أي مخلوق ويحييه. ويسمى المميت سبحانه وتعالى قبل أن يوجد حيا ثم يكتب عليه سبحانه وتعالى الفناء والموت. فهذه الصفات وجودها من وجود الله، ووجود الله لا بداية له، وجودها من وجود الله، ووجود المولى جل وعلا لا بداية له، فهي صفات أزلية من أزليته سبحانه وتعالى. قال لم يزدد بكونهم شيئا، لاحظ، لم يزدد بكونهم شيئا لم يكن قبلهم من صفته، يعني لم يزدد وصفا لم يكن موجودا قبل أن يخلقهم. لم يزدد سبحانه وتعالى وصفا لم يكن موجودا قبل أن يخلق الخلق، بمعنى أن صفاته سبحانه وتعالى موجودة كاملة مستوفاة من قبل إيش؟ من قبل أن يخلق الخلق. لم يكتسب سبحانه وتعالى صفة جديدة بعد أن أوجد الخلق متصلة ومرتبطة بهذا الخلق سبحانه وتعالى. قال فليس الله محتاجا لوجود الخلق حتى يسمى خالقا، بل يسمى الخالق ويتصف بالخالق قبل أن يخلق أي مخلوق. ليش نقول هذا الكلام؟ نقول هذا الكلام لأن هناك من بعض طوائف أهل البدع والضلال جعلوا يعني وصف تسمية الله بالخالق ووصفه بأنه يخلق سبحانه وتعالى لا يتأتى هذا ولا يكون إلا بعد أن يكون قد وجد له خلق. فيقولون لا يسمى الله الخالق إلا إذا كان قد خلق، ولا يسمى الله مميتا إلا إذا كان قد أمات. وهذا الأمر ليس صحيحا، لأنه يقتضي أن الله محتاج لهذا الخلق حتى يتسمى بهذه الأسماء ويتصف بهذه الصفات. وكما كان بصفاته أزليا
كذلك لا يزال عليها أبديا، أي أنه كما أن هذه الصفات أزلية وجودها من وجوده، ووجوده سبحانه وتعالى لا بداية له وكذلك لا نهاية له، كذلك صفاته لا نهاية لها ولا ينفك عنها سبحانه وتعالى، لا في الماضي ولا في المستقبل. ثم يقول الماتن بعد ذلك، يقول ليس بعد خلق الخلق استفاد اسم الخالق، ذكرناه، أي هو الخالق قبل أن يخلق، ولا بإحداث البرية استفاد اسم الباري، يعني هو سبحانه يتسمى بالباري ويتصف بأنه هو الذي يبرأ الخلق قبل وجود الخلق الذين برأهم سبحانه وتعالى وصورهم، ويسمى بالمصور سبحانه وتعالى قبل أن يوجد الخلق ويبرأهم ويصورهم. قال له معنى الربوبية ولا مربوب، يعني سبحانه هو الرب بكل معاني الربوبية، الرب الخالق البارئ المصور المحيي المميت الرزاق، هذه الأسماء وهذه الصفات يتسمى بها ويتصف بها ولا مربوب، يعني ما في موجود، لا يوجد خلق مخلوق حتى يحتاج إليهم لإثبات هذه الأسماء وهذه الصفات له. قال لا، له معنى الربوبية ولا مربوب، ومعنى الخالق ولا مخلوق، وهو المحيي قبل أن يوجد، وهو المميت قبل أن يميت، وهكذا لم يزل متصفا بصفات الكلام منذ الأزل. قلنا هذا الكلام يا إخوة فيه رد على بعض طوائف أهل البدع الذين هم الجهمية والمعتزلة، الذين قالوا لم يصر له صفات، ما صار له صفات ولا أسماء إلا بعد أن ظهرت آثارها. لاحظت؟ يعني كأنهم يسلبون أو يعطلون أسماء الله وصفاته زمنا، واضح ولا زمنا، كأنه لا هذه الأسماء وهذه الصفات لم يتسمى بها ولم يتصف بها قبل وجود الكون، قبل وجود إيش؟ الكون، فعطلوه هذه الفترة الزمنية، تعالى الله عما يقولون علوا عظيما، ولم تثبت له هذه الأسماء والصفات إلا بعد أن وجدت آثارها في هذه المخلوقات، فلما خلق صارت له صفة الخلق وصار له اسم الخالق كما يقولون. أيضا فيه رد على الأشاعرة والماتريدية الذين يقولون إنه كان له أسماء وصفات ولكنه بقي معطلا من الأفعال زمنا طويلا جدا، فله صفات الخلق لكن لم يخلق، وله صفة الفعل ولكنه لم يفعل، وعليه فإن أسماءه وصفاته متعلقة بالعالم المنظور. قريب من كلام الجهمية والمعتزلة، يعني جعلوه معطلا، يقولون نقول له أسماء وصفات، نعم ماشي له أسماء وصفات، بس كانت معطلة لا أثر لها ولا معنى لها إلا بعد أن وجد إيش؟ إلا بعد أن وجد العالم المنظور عياذا بالله. ومذهب أهل السنة على خلاف هذا، هو ما قرره الطحاوي، قال أهل السنة أنه يجوز أن يكون الله خلق، يعني قرر أهل السنة هذا الكلام كما قرره الطحاوي، ويقولون أيضا أهل السنة يقولون يجوز أن يكون الله خلق أنواعا من المخلوقات وأنواعا من العوالم غير هذا العالم الذي نراه، سواء في الأزل أو حتى معنا، فإن لا نحيط بكل شيء فيما يتعلق بالله جل جلاله. ومن نصوص القرآن مثلا ما يدل مثلا على أن يعني عالم الجن ربما قد وجد قبل عالمنا، قد وجد قبل عالمنا، ولا يمنع أن يكون هناك عوالم أخرى وجدت قبل وجود يعني عالمنا، ولا يمنع أيضا أن يكون هناك عوالم موجودة مع عوالمنا، ولا يمنع أيضا أن يكون هناك عوالم توجد بعد عوالمنا. هذا كله لا يوجد شيء ماذا؟ لا يوجد شيء يعني يمنعه، إنما نحن فقط نتعامل مع معطيات الشرع التي بين أيدينا، ولكن
لا نقيد أمر الله عز وجل ويعني في شيء من الأشياء. قال: وكما أنه محيي الموتى بعدما أحيا، وكما أنه محيي الموتى بعدما أحيا استحق هذا الاسم قبل إحيائه، يعني هو مستحق لاسم المحيي قبل ماذا؟ قبل أن يوجد أثره، قبل أن يحيي الخلق. كذلك استحق اسم الخالق قبل إنشائهم. ثم قال: ذلك بأنه على كل شيء قدير وكل شيء إليه فقير. ذلك بأنه على كل شيء قدير وكل شيء إليه فقير، فقدرته سبحانه وتعالى لا حدود لها. ومذهب أهل السنة والجماعة في مسألة القدرة أن قدرة الله متعلقة بكل شيء، أن قدرة الله متعلقة بكل شيء، فهو قادر على ما شاء سبحانه وعلى ما لم يشاء، قادر سبحانه على ما شاء وعلى ما لم يشاء. وهذا خلاف قول أهل البدع، خلاف قول أهل البدع من أهل الكلام وغيرهم، فهم يقولون: والله على ما يشاء قدير، الله على ما يشاء إيش؟ قدير. وأهل السنة ماذا يقولون؟ الله على كل شيء قدير. إيش الفرق؟ يعني قدير على ما يشاء وما لم يشاء. لا، في إيش؟ في ماذا؟ أي يعني الله ذلك بأنه على كل شيء قدير، معناه أن الله قادر على ما شاء وما لم يشاء، يعني قادر حتى على ما لم يشاء وجوده، فهو قادر عليه سبحانه وتعالى لو أراد إيجاده. أما أهل البدع ماذا يقولون؟ قادر على ما شاء، قادر على ما شاء وجوده فقط، لا ما لم يشاء وجوده، وهذا لا شك أنه باطل، فهو غير قادر عندهم على ما لا يشاء، وهذا باطل. ولذلك يقول قائلهم، هذه من العبارات اللي أحيانا تسمعها يعني تتردد على بعض الألسنة: ليس في الإمكان أبدع مما كان. يقول قائلهم: ليس في الإمكان أبدع مما كان. هذا لا يصح أن يكون في حق الله جل جلاله، هذا غير صحيح، لأن النصوص يعني هذا الكلام باطل من وجهين. أولا أن النصوص علقت القدرة بكل شيء، وهو على كل شيء قدير. أيضا الله عز وجل ماذا يقول في سبحانه وتعالى عن نفسه لو أراد ما لم يكن؟ يقول: قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. فهذه الأنواع من العذابات لم يشأها سبحانه وتعالى، ومع ذلك تعلقت بها ماذا؟ تعلقت بها قدرة الله عز وجل. ولذلك لا يصح أن يقول ليس في الإمكان أبدع مما كان، بل إنه في إمكانه سبحانه وتعالى يعني أن يوجد ما ليس موجودا لو أراد سبحانه وتعالى أن يفعل ذلك، فقدرته لا تحد بحدود. قال: وكل أمر عليه يسير، أي لا يعجزه شيء ولا يحتاج إلى شيء. يعني إذا أراد سبحانه أن يوجد الشيء فإن هذا الشيء لا يعجزه إيجاده، وكذلك لا يحتاج إلى شيء حتى يوجده، يعني لا يحتاج إلى مثلا إلى مادة حتى ماذا؟ حتى يعني يوجده، بل إنه سبحانه وتعالى يوجد من عدم. يوجد من إيش؟ من عدم. كل المخلوقات وجدت أصلها كانت ماذا؟ من عدم. قال الله عز وجل لها: قال كوني فكانت. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير سبحانه. قال: خلق الخلق بعلمه وقدر لهم أقدارا وضرب لهم آجالا. خلق الخلق بعلمه، هذا العبارة فيها رد على المعتزلة
الذين لا يجعلون العلم مصاحبا لصفات الله، لا يجعلون العلم مصاحبا لصفات الله. وفيه أيضا رد على القدرية الذين ينفون علم الله السابق للحدث. يعني القدرية وش تقول؟ تقول الله لا يعلم بالشيء إلا بعد حدوثه، وهم بهذا ينفون عن الله العلم ليش؟ الأزلي. أنا مثلا حركت هذه العلبة، يعني علبة الماء، فهم يقولون الله لم يكن يعلم سبحانه أنك ستحرك هذه العلبة إلا بعد أن حركتها، وهم بهذا ينفون ماذا؟ ينفون علم الله الأزلي. من يقول لي ليش قالوا بهذا؟ لأن الانحراف مبني على الانحراف، لا يبنى عليه إلا انحراف. ما الذي دعاهم إلى أن يقولوا بهذا؟ يعني وش اللي خلاهم ينكرون علم الله الأزلي؟ من يعرف؟ تفضل يا شيخ. ها؟ لا سؤال عن المخلوقين، لا سؤال عن الله. لا، ليس مسألة قياس، لا ليست مسألة قياس، لا المسألة عندهم تنزيه، المسألة عندهم تنزيه، يعني يرون أنهم ينزهون الله. ينزهون الله بأنهم يقولون بأن الله لا يعلم شيء إلا بعد حدوثه، لأن الله سبحانه وتعالى كيف يعلم بالكفر ويشاء أن أحسنت. أي نعم، لأنه يقولون كيف سبحانه يعلم بالكفر ويشاءه من إيش؟ من العبد. واضح ولا لا؟ وعندهم مشكلة في مسألة الإرادة والمشيئة. كيف يشاء الذنب والمعصية وإيش؟ يعني كيف يعلم بها ويشاءها من إيش؟ من العبد. ولذلك قالوا لا، الله عز وجل ما يعلمها إلا بعد إيش؟ إلا بعد وجودها، إلا بعد حدوثها. ولذلك يقولون ما دام أن لم يعلمها إلا بعد حدوثها فيستحق العبد أن يعذب، يستحق العبد إيش؟ أن يعذب. أما إن كان الله يعلمها قبل حدوثها وأنها ستكون من العبد وأنه شاءها من العبد، واضح؟ كما قررنا أمس في مسألة الإرادة الكونية والشرعية، قالوا كيف يعذبها على شيء أراده منه؟ لاحظت الآن؟ فالمسألة عندهم من أصلها فيها انحراف، ولذلك لا بد أن يترتب على الأصل الذي بنوه انحرافا آخر. قلنا فهم يرون أن الله لا يعلم الأشياء إلا بعد حدوثها، ويستدلون بمثل قوله تعالى وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. قالوا هنا أخبر الله عز وجل في هذه الآية أن القبلة التي كنت عليها، كأن الله عز وجل يريد أن يعلم يعني نتيجة ما سيترتب على هذه القبلة التي كنت عليها إذا مال الناس إلى قبلة أخرى. كانوا يقولون الله ما كان يعلم ما الذي سيترتب على هذا الفعل. مع أن معنى هذه الآية عند أهل السنة قوله إلا ليظهر علمنا، يعني يقولون أن معنى قوله إلا لنعلم أي إلا ليظهر علمنا. ليظهر إيش؟ علمنا، لأنه سبحانه وتعالى لا يجهل الأمر بل هو يعلمه. أما هم يقولون أن الله إيش؟ يجهل الأمر ولا يعلمه. فعندهم أعني أهل السنة أن علم الله أزلي وهو سابق لكل حدث، عالم سبحانه بما تؤول إليه الأمور لو حدث هذا الحدث أو حصل هذا الأمر. وهذا مرتبط بمسألة القدر، مرتبط بمسألة إيش؟ القدر. وكل ما يحصل في هذا الكون إنما هو مرتبط بهذا القدر الذي قدره الله عز وجل. وكلنا يعلم أن مراتب القدر ماذا؟ 4 مراتب. مرتبة إيش؟ العلم، وهي مرتبة إيش؟ سابقة أزلية، وجودها يسبق كل إيش؟
يسبق الوجود، وجودها يسبق الوجود، وبالتالي فإن الله عز وجل يعلم الأمور قبل حدوثها وقبل حصولها. بل إن الله تبارك وتعالى كما جاء في الأثر، لأنه بعد ذا جاءت مرتبة إيش؟ الكتابة. بعد مرتبة العلم تأتي مرتبة إيش؟ الكتابة. هذه الكتابة بنيت على إيش؟ على العلم، بنيت على العلم. قال إن الله كتب مقادير الخلق قبل أن يخلق السماوات والأرض بإيش؟ ب50,000 سنة. يعني أنت أيها الإنسان المخلوق مقاديرك مكتوبة عند الله عز وجل، وما سيكون منك ومتى ستكون وكيف ستكون، وكل هذه الأشياء مكتوبة عنده سبحانه وتعالى قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. إذن في المرتبة الأولى هي مرتبة العلم التي تسبق، ثم تليها مرتبة الكتابة، ثم تليها مرتبة إيش؟ المشيئة. إذا أن الله عز وجل كتب أمرا ثم جاء وقت مشيئته، متى يكون هذا الأمر؟ متى يشاءه سبحانه وتعالى. وهناك يعني وقت زمني طويل بين موضوع الكتابة وموضوع إيش؟ وموضوع المشيئة. فمتى شاءك الله تبارك وتعالى؟ متى شاءك الله عز وجل؟ لا بداية لمشيئته سبحانه وتعالى لك حتى تكون موجودا معي ولا لا، لكن شاء سبحانه وتعالى أن يكون الآن هو ماذا؟ هو وجودك. فخلقك سبحانه وتعالى، خلقك لتسير وفق ما شاءه سبحانه وتعالى لك، وفق ما هو مكتوب في اللوح المحفوظ، وفق ما هو معلوم له سبحانه وتعالى إيش؟ أزلا. نعم، يقول خلق الخلق بعلمه وقدر لهم أقدارا، أي أنها لا تحصل ما هي فيه وعليه، يعني هذه الأقدار إلا بعلم سابق منه سبحانه وتعالى. والقدر كما تعلمون هو سر من أسرار الله سبحانه وتعالى الذي لا يطلع عليه أحد من الخلق، لم يطلع عليه لا ملك مقرب ولا نبي مرسل، فلا يعلمه، لا يعلم القدر على وجه الكمال إلا هو سبحانه وتعالى. وبالتالي فإن يعني محاولة أن يخوض الإنسان في مسألة القدر وأن يتعمق فيها وأن يستوعب كل أطرافها هذا أمر مستحيل. نعم، قد تدرك بعض جوانب القدر التي يعني مكنك الله عز وجل أن تدركه، لكن لا تستطيع أن تدرك كل ما يتعلق بالقدر. ولذلك العلماء يعني دائما كانوا يقولون إذا مررتم على مسائل القدر فمروا عليها مرور الكرام، يعني لا تحاول أنك إيش تتعمق فيها، لأنك يعني ستصدم فيها بأمور لا يستوعبها إيش عقلك، وقد يكون هذا سبب للضلال. وإذا أردنا أن نستوعب هذا الأمر جيدا فلنتأمل في قصة موسى مع الخضر. قصة موسى مع الخضر القدر فيها كان ظاهر وواضح، تصاريف القدر التي قدرها الله عز وجل في هذه القصة كانت ظاهرة وواضحة وتصادمت مع مفاهيم موسى. ولو أن الخضر لم يبين له قدر الله في هذه الأمور لما استوعبها موسى عليه السلام. ولذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يتمنى من موسى لو أنه صبر حتى يريهم الله عز وجل من الخضر هذا عجبا. وعلى ذكر الخضر الذي يظهر لي في موضوع الخضر أنه نبي وليس مجرد رجل صالح، لأن ما ورد في آيات سورة الكهف وما كان يفعله لا يمكن أن يكون يا إخوة إلا عن وحي، لا يمكن أن يكون إلا عن وحي. هذا يتنافى مع أن يكون ماذا؟ يتنافى مع أن يكون مجرد رجل إيش؟ رجل صالح. رجل صالح لا يعلم الغيب، كيف علم حكمة الله تبارك وتعالى في مثل هذه الأمور؟ لا يعلمها إلا من يوحى إليه، واضح؟ فهو ليس مجرد رجل صالح، بل هو نبي من أنبياء الله تبارك وتعالى، والآيات ظاهرة دلالتها على هذا المعنى. ولذلك تلاحظ في مسألة السفينة ومسألة الغلام ومسألة القرية تصرف موسى
في إنكاره على الخضر تصرف سليم ولا ما هو سليم؟ تصرف سليم وفق إيش؟ وفق ما يمليه عليه ماذا؟ دينه، بل حتى بصرف النظر عن الدين ما تمليه عليه إنسانيته. كيف تركب في سفينة فقراء محتاجين ركبونا معهم بالمجان لأنهم توسموا فينا الخير وهي جديدة شروها بعرق جبينهم وتطلع فيها وتروح تكسرها؟ إنكار موسى صحيح في محله، وإنكاره الثاني أيضا في محله. يعني كيف تأتي إلى غلام لم يكلف صغير قاعد يلعب مع الصبيان مع الغلمان الصغير فتهجم عليه وتنتزع رأسه من على بدنه؟ وين قلبك أنت وأنت تفعل مثل هذه الأشياء؟ فإنكار موسى وجيه وهو في محله. كذلك القرية التي استطعم يعني أهلها كانوا جوعى محتاجين يبحثون فقط ولو عن شربة ماء، وكان أهل تلك القرية بخلاء لم يسقوهم حتى شربة ماء، وحيلهم قد انهد. وفي هذه الأثناء يمرون على هذا الجدار الذي يكاد أن يسقط، يعني يأخذ الخضر في بنائه ويطلب موسى أن يعينه في بناء هذا الجدار. فموسى يقترح اقتراحا هذا محله، ليش تبنيه بلاش؟ هؤلاء بخلاء، يعني اطلب منهم أن يطعمونا، أن يعطونا شيء على الأقل مقابل هذا الإيش؟ مقابل هذا العمل. يعني اعتراضات موسى وجيهة كلها. لكن القدر في خلافها، القدر في خلافها. ولذلك يعني الخضر لما قال موسى ماذا؟ قال سأنبئك بإيش؟ بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. تستطع، عبارة تستطع تدل على أن الأمر صعب أن يستوعب. أنت فعلا يا موسى ما استوعبت هذا الأمر، أنت معذور لأن الأمر صعب فيه تعقيد يا موسى. ثم بدأ يحلحل له الأمور. قال أما السفينة كانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. يعني ترى أنا فعلت هذا يا موسى رحمة بهم، مساكين لو رآها الملك وهي جديدة لأخذها وسلب منهم لقمة عيشهم ورزقهم، فأفسدت فيها لتبقى لهم لقمة العيش من خلال هذه السفينة. وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل، يعني هذا حقيقة، وهذا حقيقة ما لم تستطع عليه صبرا. صار الأمر الآن سهل بعد ما اتضحت الصورة لموسى، أصبح استيعاب الأمر ماذا؟ سهل. فهذه الآيات هي آيات في القدر. وجد عبدا من عباده صالحين لما ارتد على آثارهما قصص وجد عبدا ذكرت الآية عبدا من عباده من صالحا هذا الخبر. أي نعم، ما له؟ وجد عبدا من عبادنا صالحا. هذا لا يمنع أن يكون الصلاح. شوف أن النبي يجتمع فيه معنى الصلاح، يجتمع فيه معنى العبودية ومعنى إيش؟ الصلاح. والنبي صلى الله عليه وسلم خطب بالعبودية ووصف بها. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. فكونه يوصف بأنه عبد هذا لا ينتفي مع كونه نبي، وكونه يوصف أيضا بالصلاح هذه من لوازم إيش؟ هذه من اللوازم أيضا، بمعنى لا انتفاء بين هذا الوصف وبين أن يكون هذا الرجل ماذا؟ بين أن يكون هذا الرجل نبي. ثم إنه لا دليل عند من يقول بأنه ليس إيش؟ ليس نبي، ليس عندهم أدلة، بالعكس، بل الأدلة قد تكون يعني أظهر وأجلى على أنه نبي وليس مجرد رجل إيش؟ صالح. وهذا الذي ورد في سورة الكهف لا يمكن أن يكون جاء من مجرد إنسان أو من مجرد رجل صالح، لا يمكن أن يأتي إلا عن طريق وحي. هذه قضايا غيب،
هذا سر غيبي كشفه الله عز وجل له. يعني حتى لو كانت هذه الأمور أمور بسيطة، لكنها ليست أمور بسيطة، بل هي أمور معقدة لا يمكن أن تعرف إلا من طريق إيش؟ الوحي. موسى وهو رسول نبي أرسله الله عز وجل، ومع ذلك لم يستوعب هذه الأمور ولا أدركها، واضح؟ وأدركها هذا الرجل. فمعنى هذا أنه ماذا؟ أنه يوحى إليه، والله تعالى أعلم. قلنا وقدر لهم أقدارا، أي أنهم يسيرون وفق قدر الله تبارك وتعالى الذي قدره سبحانه وتعالى، وضرب لهم آجالا ينتهون إليها، وضرب لهم آجالا ينتهون إليها. قال ولم يخف عليه شيء قبل أن يخلقهم. يعني هو تأكيد، يعني في ملاحظة لا بد أن نذكرها عند الطحاوي. الطحاوي عليه رحمة الله أحيانا يأتي بعبارات سبق أن ذكرها أو ذكر شبيهها أو مثلها في عبارات سابقة، وهي تدل على نفس المعنى. يعني عنده تكرار أحيانا يرى أن هذا التكرار مهم، يرى أنه مهم لأجل مثل هذه المسألة، فعنده هذه الإشكالية، إشكالية أحيانا التكرار وذكر عبارات قد يعني يستغنى بعبارات قبلها يعني أغنت عنها. وأحيانا، وهذه أيضا موجودة عند مسألة عند الطحاوي، عدم ترتيب المسائل. ولذلك يعني مهم يا إخوة إذا أردت أن تقرأ مثلا شرح الطحاوية، حاول أو تهذيب، أو حاول أن تبحث عن الكتب التي يعني رتبت الطحاوية، لأن في كتب اعتنت بمسألة التهذيب، تهذيب الطحاوية أو ترتيب الطحاوية، رتبوا مسائلها، أصبحت يعني عندما تقرأها تسير بتسلسل يعني يسير سهل في الوصول إلى المعلومة دون تداخل في المعلومات. لما تأتي تقرأ المتن كما هو يحصل أحيانا تداخل في المعلومات، يحصل أحيانا تقديم ويعني وتأخير، يحصل تكرار لمسائل لا يحتاج إلى أن تذكر. هذه من الملاحظات التي لوحظت على متن الطحاوية. ولذلك الشراح لا يستطيعون أن يتحكموا في المتن، يعني الشارح لا بد أن يكون أمينا، فهو يشرح المتن كما هو. لكن الذين قاموا أحيانا بتهذيب الطحاوية، لا، تهذيب الطحاوية هو قاعد يتصرف فيها، وهو لا يتصرف بتصرف يخل بها، إنما يتصرف بتصرف يعني يرتب مسائلها ويحذف المكرر فيها ويرتبها ترتيبا يستطيع الإنسان إن قرأ هذا الكتاب أن يستوعب كل مسائله. فلا بد أن يقرأ هذا يعني ما يعني في كتب الذين هذبوا الطحاوية ورتبوا مسائلها. قال ولم يخفى عليه شيء قبل أن يخلقهم. وهذا مرتبط بمسألة إيش؟ العلم التي تحدثنا عنها. وعلم ما هم عاملون قبل أن يخلقهم. وهذا فيه أيضا رد على من؟ المعتزلة الذين يقولون بأن الله لا يعلم الفعل إلا بعد حدوثه. فهنا يقول الله عز وجل يعلم ما الذي سيعمله العبد قبل أن يعمل هذا العمل أو يفعل هذا الفعل. قالوا أمرهم بطاعته ونهاهم عن معصيته. هذا فيه أيضا رد على المعتزلة الذين يقولون إن الأمر بالطاعة والنهي عن المعصية عقلي ولا شرعي؟ عند المعتزلة عقلي. يقولون العقل هو الذي يستحسن الأمور وهو الذي يقبحها، هو الذي يستحسن الأمور وهو الذي يقبحها. والصحيح أنه إنما جاء في الشرع لا في العقل. يعني الشرع هو الذي جاء بالحسن وجاء بالقبيح. وإذا كان الأمر سيترك للعقل فإن العقل قد يحسن ما هو قبيح ويقبح ما هو حسن، فهو لا يملك الاستقلالية في هذا الأمر. ومعنى هذا الكلام، معنى قوله وأمرهم بطاعته ونهاهم عن معصيته، معنى هذا الكلام أن الخلق
والعلم والتقدير السابق وضرب الآجال نافذ في الخلق، نافذ في الخلق، نافذ فيهم. ومع ذلك فإن الله أمرهم بطاعته ونهاهم عن إيش؟ عن معصيته. إيش معنى هذا الكلام؟ السلام ورحمة الله وبركاته. ما معنى هذا الكلام؟ يعني شوف، قدر الله عز وجل نافذ فيك، الشيء الذي علمه سبحانه عنك كتبه عنك وشاءه وخلقك من أجله هو نافذ فيك لا محالة، واضح؟ ولكنه أمر إيش؟ غيبي. فهو مع هذا الغيب أمرك بإيش؟ أمرك بطاعته ونهاك عن إيش؟ عن معصيته. أنت مطالب بإيش؟ مطالب بأن تمتثل أمر الله عز وجل الوارد في الشرع، وأن تنتهي عما نهاك الله عز وجل عنه في المنهيات الواردة فين؟ في الشرع. هذا هو المطلوب منك. أما مسألة الغيب هذه مسألة ماذا؟ لست مسؤولا عنها، لست مسؤولا عنها. طيب، قال وكل شيء يجري بتقديره ومشيئته، كل شيء يجري بتقديره ومشيئته ومشيئته تنفذ. هذه هي المرتبة الثالثة من مراتب القدر، هذه هي المرتبة الثالثة من مراتب القدر، وهي مرتبة الإيش؟ المشيئة. طيب، إيش الفرق بين المشيئة والإرادة؟ ما الفرق بين المشيئة والإرادة؟ من يعرف؟ ها؟ الفرق بينهما أن الإرادة أعم من المشيئة. طيب، لأن الإرادة تنقسم إلى شرعية وغير شرعية. أيوة. وأما المشيئة فهي واحدة فقط. أحسنت. إذن المشيئة نافذة إيش؟ لا تتخلف. المشيئة نافذة لا تتخلف. وأما الإرادة وهي إرادته الكونية. المشيئة هي إرادته سبحانه وتعالى إيش؟ الكونية، التي خلق فيها الخير وخلق فيها ماذا؟ الشر. وأما الإرادة فإنها ماذا؟ فإنها تنقسم إلى قسمين، يعني تنقسم إلى كونية وشرعية، كونية وشرعية. طيب، مشيئة العبد تابعة لمشيئة من؟ تابعة لمشيئة الله تبارك وتعالى. طيب، إذن مشيئة العبد متى تتوافق مع مشيئة الله ومتى تستقل عن مشيئة الله؟ ها؟ تتوافق في الشرعية. نعم، تتوافق في الشرعية. يعني الله عز وجل شاء الإيمان والعبد فعل إيش؟ الإيمان. إذن توافقت الإرادة الشرعية مع الإرادة ماذا؟ الكونية. وتختلف في ماذا؟ في الإرادة الكونية. فإن الله سبحانه وتعالى خلق الكفر ولم يرده من إيش؟ من العباد، ولا رضي لهم ولا يرضى لعباده الكفر. فعندما يفعل الإنسان المعصية أو الذنب أو الكفر فإنه هنا خالف الإرادة إيش؟ الشرعية ووافق الإرادة الكونية، ووافق الإرادة الكونية. قال لا مشيئة للعباد إلا ما شاء لهم، فما شاء لهم كان وما لم يشأ لم يكن. طيب، العباد ما لهم مشيئة؟ ها؟ كيف؟ تحت مشيئة الله. نعم، تحت مشيئة الله تبارك وتعالى. قال لمن شاء منكم أن إيش؟ أن يستقيم، لمن شاء منكم أن يستقيم. فجعل الاستقامة هي مما قد يشاءه الإنسان. لمن شاء منكم أن يستقيم، ما معنى لمن شاء منكم أن يستقيم؟ لمن أراد منكم أن يستقيم، لمن أراد منكم أن يستقيم. طيب، كيف يحقق الإنسان هذا المفهوم في نفسه؟ كيف قد يريد الإنسان الاستقامة وكيف أنه قد لا يريدها؟ لو سألت أي واحد من الخلق قلت له تريد الاستقامة؟ قال نعم، قال نعم أنا أريد الاستقامة. طيب، ما دمت أنك تريدها لما تخلفت؟ ها؟ عدم السعي لها. نعم، عدم السعي لها. يعني لا تروح تقول أنا ما استقمت لأن الله عز وجل إيش؟ ما أراد لي أن أستقيم. لا، أنت الذي إيش؟
تخلف عنها، أنت الذي تخلف عنها، أنت الذي لم تبحث عنها في مظانها، أنت الذي لم تبحث عنها في مظانها، وإلا لو طلبتها لوجدتها. ولا يتصور متصور، هذا لا يجوز أن يظن هذا الظن بالله عز وجل. لا يتصور متصور أو يظن ظان أنه يعني يريد الاستقامة ويسعى لها ويبحث عنها ثم يخلفه الله عز وجل إياها، هذا مستحيل، هذا مستحيل. إنما قد تخلفها لقصور فيك، لقصور فيك ولسبب حال بينك وبينها، لا أن الله عز وجل ما شاءها لك، لا، لكن هناك خلل هو الذي جعلك تحرم من هذا الجانب. ولذلك مهم أن الإنسان يا إخوة يراجع نفسه. يعني لا تظن أنك عندما تريد أن تقوم الليل مثلا، عندما تريد أن تقوم الليل ثم لا تقومه، لا تروح تقول والله عز وجل الله ما أرادني أن أقوم الليل وما كتب لي أن أقوم الليل ولذلك أنا لم أكتب، فأنا لم أقوم. قاعد يعلق على إيش؟ على غير. طيب أنت هل فعلت أسباب القيام؟ أسباب القيام هل فعلت؟
الحمد لله رب العالمين. يقول الماتن عليه رحمة الله: وكلهم يتقلبون في مشيئته، أي الخلق كلهم يتقلبون في مشيئته بين فضله وعدله. فالخلق كلهم يتقلبون بين مشيئة الله وفضله، فيهدي من يشاء فضلا وإحسانا، ويضل من يشاء عدلا، وما ربك بظلام للعبيد. فهو أعلم سبحانه من يصلح للهداية، ويعلم من لا يصلح لها ابتداء. والخلق خلقه، والأمر أمره سبحانه وتعالى، فهو خالقهم وهو العالم بهم وبأحوالهم. قال: وهو متعال عن الأضداد والأنداد. متعال عن الأضداد والأنداد، أي أنه سبحانه لا ضد له ولا ند له ولا شريك له ولا مسامي له ولا كفء له سبحانه وتعالى. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. هل تعلم له سميا؟ ثم يقول في المسألة 25: قال: لا راد لقضائه، أي ما قدره سبحانه وتعالى وقضاه فإنه لا بد أن يكون. هل هناك فرق بين القضاء والقدر ولا ما فيه؟ ما فيه. إن لم يكن، إذا ما كان في فرق، فإن حديث النبي صلى الله عليه وسلم في قوله: لا يرد القدر إلا الدعاء، يكون فيه مشكلة. فلما يقول هنا لا راد لقضائه، يعني القدر مكتوب، ولما يقع ذلك القدر يسمى قضاء. أيوة، إذن القدر قبل أن يقع يسمى إيش؟ قدرا. فإذا وقع سمي قضاء. ولذلك ما قال لا راد لقدره، ما قال هذا، قال لا راد لقضائه، يعني أمر قضاه سبحانه وتعالى قد وقع، خلاص هذا لا راد له. أما القدر فإنه يمكن ماذا؟ يمكن أن يرد، كما في حديث النبي صلى الله عليه وسلم: لا يرد القدر إلا الدعاء. وقال: إن القدر والدعاء لا يعتلجان في السماء حتى يرده، وكلاهما من قدر الله. يعني الله عز وجل قدر مثلا على فلان أن يصاب بحادث سيارة، هذا قدر. ثم إنه سبحانه وتعالى قدر أن هذا العبد يصلي الفجر في جماعة، ثم يبقى في مصلاه ويدعو الله تبارك وتعالى ويلح عليه ويتحصن به سبحانه وتعالى، فيقدر سبحانه وتعالى أن هذا الدعاء الذي جاء به يصرف هذا القدر الذي كان قد قدر. فكلا الأمور داخلة تحت قدر الله جل جلاله. قال: لا راد لقضائه ولا معقب لحكمه، يعني لا مؤخر لشيء قد حكمه الله سبحانه وتعالى، ولا غالب لأمره، يعني إذا أراد شيئا فإنما يقول له كن فيكون. ثم يقول الشيخ بعد ذلك أو الماتن: قال: آمنا بذلك كله وأيقنا أن كلا من إيش؟ من عنده. هذا فيه مفهوم التسليم للقضاء والقدر. هذا فيه مفهوم إيش؟ التسليم للقضاء والقدر، أي سلمنا لقضاء الله عز وجل وقدره، واستسلمنا له عقيدة في قلب العبد لا تضطرب ولا تهتز. نعم. ثم بعد أن تكلم الماتن حول هذه المسائل السابقة المتعلقة بالله سبحانه وتعالى، تكلم بعد ذلك عن مسألة الرسالة، وهي مسألة لا بد أن يتكلم عنها أي شخص يتكلم عن الله، لأن الطريق إلى معرفة الله هو ماذا؟ هو طريق النبوة والرسالة. فلا يمكن أن يعرف الله عز وجل إلا من خلال هذا الطريق، فلا بد أن يتكلم عن هذا الأمر. قال: وإن محمدا. الواو هنا ما معناها؟ لا. لا. يعني أعتقد هذه مثل الواو عند ابن تيمية. احذر واو ابن تيمية. ايش واو ابن تيمية؟ هذه واو العطف.
إذا ما انتبهت للواو هذه عند ابن تيمية مثلا تحديدا راح تضيع عندما تقرأ كتبه. ابن تيمية يستطرد في الكلام، يعني يجيب لك مسألة ثم يستطرد ويبحر ويسافر ويقطع الفيافي والبحار، ثم بعد يمكن 100 صفحة 200 صفحة قال واء، ردك على أول الكلام. ولذلك مهم عندما تقرأ لهذا الرجل أن يكون ذهنك حاضر والمسائل عندك مشبوكة، حتى لأنه أحيانا إذا وقفت عند الواو هذا تقول هو لماذا جاء بالواو هنا، ماذا يريد؟ يعني هو يريد أن يردني على إيش؟ عرفت ولا لا؟ فهذه الواو الذي ينبغي أن ينتبه لها. كذلك الشيخ هنا في هذه الواو واو عطف، ردنا على أول كلامه في المتن. نعم، على أول كلامه في المتن، والكلام الذي جاء بعد كلامه الأول إنما هو كان استطراد مهم أن يذكره، ثم جاء بعد ذلك المسألة الثانية، يعني هذه تعتبر هذه المسألة الثانية بعد أول مسألة أثارها في بداية المتن. قال: وإن محمدا عبده المصطفى، وإن محمدا عبده المصطفى ونبيه المجتبى ورسوله المرتضى. طيب ليش ما قال وأن محمدا؟ ما هو المفروض أنه يقول وأن محمدا. إيش أول المتن؟ أول المتن بدأ بالقول لذلك ولا قال أعطني عبارة في أول المتن. نقول في توحيد الله معتقدين بتوفيق الله إن الله واحد. نقول في توحيد، نقول في توحيد الله معتقدين بتوفيق الله. أيوة، معتقدين بتوفيق الله إن الله. طيب ليش ما يقول وأن محمدا عبده المصطفى؟ إن تأتي بعد القول ومشتق منه. تأتي إن هنا جاءت إن هنا قول إيش؟ هي قول القول. قول إيش؟ قول القول، يعني هي قول القول السابق. نقول في توحيد الله، ولهذا إيش؟ كسرت. طيب قلنا وإن محمدا عبد المصطفى المجتبى المرتضى، هذه مترادفة، هذه كلمات إيش؟ مترادفة، يعني قريبة المعنى. وهذا عطف على أول كلامه في العقيدة عندما قال نقول في توحيد الله معتقدين بتوفيق الله إن الله واحد لا شريك له. ثم مضى في كلامه حتى أتى إلى هنا فقال وإن محمدا. وقد جمع في كلامه عن النبي صلى الله عليه وسلم جمع أوصافا عدة مرتبطة بعقيدة العبد، جمع أوصافا عدة مرتبطة بعقيدة العبد. منها أن الرسول ماذا؟ عبد لله، أن الرسول عبد لله، وهذا أعلى المقامات، وهذا أعلى المقامات. ومنها هذا الثاني أنه نبي، وهذا وصف زائد على إيش؟ على الوصف الأول، وصف زائد على وصف إيش؟ العبودية. وأنه رسول، وهذا وصف آخر زائد على الوصفين السابقين. وبهذا اكتمل النبي صلى الله عليه وسلم الكمال البشري، جمع بين العبودية، النبوة، الرسالة، هذا هو الكمال البشري، هذا هو الكمال البشري. والأمر الرابع من الأوصاف أنه خاتم الأنبياء والرسل، أنه خاتم الأنبياء والرسل. والخامس أنه حبيب الله وخليله، أنه حبيب الله وخليله. والسادس وأنه بعث للثقلين، وأنه بعث للثقلين الجن والإنس. فهذه أوصاف مرتبطة بعقيدة العبد لا بد أن يؤمن بها العبد وأن يعرفها، لا بد أن يؤمن بها العبد وأن يعرفها. ولذا قال وأنه خاتم الأنبياء وإمام الأتقياء وسيد المرسلين وحبيب رب العالمين. قال وكل دعوى النبوة بعده فغي وهوى، وكل دعوى النبوة بعده فغي، وكل دعوى النبوة بعده فغي وهوى.
النبي صلى الله عليه وسلم بما ثبتت نبوته ورسالته؟ نزول القرآن؟ لا، ما هي دلائل النبوة؟ المعجزات فقط؟ بالعدالة غيرها؟ بالعدالة. هنا من الذي يقول أن دلالة النبوة والرسالة هي المعجزات فقط؟ من اللي يقول بهذا؟ وش المشكلة إذا قالوا بهذا؟ أليست المعجزة يعني دليل على نبوته؟ إلا دليل على نبوته، لكنها ليست هي فقط. ولذلك الذين قالوا بأن المعجزات هي الدليل الأوحد على أن هذا نبي، واضح ولا لا؟ رتبوا على هذا إنكار الكرامات، لأن تختلط عندهم بالمعجزات، والمعجزات لا تكون إلا من الأنبياء، فأنكروا كرامات الصالحين، أنكروا خوارق العادات، وأنكروا حتى السحر، وهي أشياء معلومة من الدين بالضرورة. ترتبت على القول بأنه على أن دلالة النبوة هي الإعجاز فقط. والحقيقة أن دلائل النبوة أكثر من هذا، دلائل النبوة أكثر من مسألة ماذا؟ المعجزات. وهناك أصول عقلية دالة على نبوته صلى الله عليه وسلم، وهذه الأصول مهمة أن تعرف. ومن أولها الكمال الشخصي والأخلاقي فيه صلى الله عليه وسلم. ولذلك تحدث القرآن وتحدثت السنة عن الصدق والأمانة، ولذلك هذا أمر كان يعرفه كفار قريش قبل أن يبعث، كان يلقب بالصادق الأمين. فقد اكتمل صلى الله عليه وسلم في شخصه في خلقه، واكتمل صلى الله عليه وسلم ماذا؟ في خلقه. ولذلك لما بعث كانت مسألة مبعثه وتكذيبه كان أمرا عسيرا، عسيرا. كان الكفار يعلمون أنهم يناقضون أنفسهم بأنفسهم قبل أن يأتيهم بأي معجزة، كانوا يعلمون أنهم يناقضون أنفسهم بأنفسهم، ذكروا هذا عن أنفسهم. ذكروا أن النبي صلى الله عليه وسلم لم نجرب عليه من قبل كذبا. فهذه دلالة من دلائل النبوة. الأمر الثاني التجرد الإصلاحي، وهذه أيضا مسألة مهمة، هي صفة من صفات النبي صلى الله عليه وسلم. وترى هذه الصفات أيضا لا بد أن يسعى الإنسان إلى تحقيق ما يمكن أن يحققه في نفسه ما دام تابعا للنبي صلى الله عليه وسلم. ما فهمت ايش يقول. نعم هو رسول للجن والإنس على السواء، سيأتي معنا. طيب، فمثلا في الكمال الشخصي والأخلاقي الداعية إلى الله عز وجل الأصل فيه أن يسعى إلى أن يكمل نفسه بما يمكن أن يكمل نفسه به. أما الخلق فلا تدخل له فيه، لكنه يستطيع أن يكمل نفسه ماذا؟ في الأخلاق، حتى يصدقه الناس ويسلمون له. هذا مطلب. الأمر الثاني التجرد الإصلاحي. ما معنى التجرد الإصلاحي؟ أي أنه صلى الله عليه وسلم كان يعمل أعمالا إصلاحية لا ينسبها لذاته، لم يكن له حظوظ شخصية فيها، كان يريد بها نفع الناس، نفع الناس. فلو جاء الكفار يريدون أنهم يمسكون عليه، يعني أن قاعد يدعو لحظوظ شخصية، لم يجدوا هذا.
ما يستطيعون أن يجرحوا فيه، معي ولا لا؟ لأنه ما كان يدعو لنفسه ولا كان يبحث عن إيش؟ عن حظوظ شخصية، ولذلك حاولوا أن يقحموه في هذه الحظوظ الشخصية. ولذلك يحذر الداعية أشد الحذر أن يقحم هو نفسه أو أن يقحمه غيره في الحظوظ الشخصية، لأنه إذا فعل هذا ضيع دعوته خلاص. ولذلك تجد النبي صلى الله عليه وسلم يعني بل هذا كان عند جميع الأنبياء والرسل، كانوا يقولون لا نسألكم إيش؟ أجرا، من تروحنا ما احنا طالبينكم أجر على دعوتنا، ما نبغى منكم شيء. ولذلك إذا أراد الإنسان أن يدعو ويؤثر لا يطلب الناس. طلبك للناس قد يؤذيهم ويضرهم ويجعلهم ينفرون عنك. ولذلك أنا أعتب حقيقة على بعض الدعاة الذين يترخصون في مسألة بيع الكلام. ما معنى بيع الكلام؟ يعني أنه يكلف على غيره مثلا أن يعطى مبلغا ماديا مقابل أني مثلا أنا أعطي دورة، خصوصا في أمور الشرع تحديدا. في أمور الشرع تحديدا ينبغي أن يحذر الإنسان فيها. أما في أمور الدنيا فلا حرج، ما عندك مشكلة أنك تعطيني مثلا دورة في قضية التصريف المالي، أو دورة في الاقتصاد، أو دورة في مثلا تنشئة الأبناء. يعني هذه يمكن دورات متعوب عليها ومصروف عليها، فأنت لأنك صرفت على نفسك وبذلت على نفسك تريد أن تجد مقابل، هذه ما فيها مشكلة. لكن المشكلة في أمور الشرع عندما تتحول المسألة إلى يعني مطالبات. فيطالب مثلا أنه إذا كنت بروح ألقي محاضرة في المنطقة الفلانية، أنا أريد أن أسكن في الفندق الفلاني، وأريد أن أعطى السيارة الفلانية، وأريد يعني أن ترسلوا لي تذاكر على الدرجة الأولى، وأريد. يا أنت قاعد تبيع دعوتك يا أخي. ترى المسألة مسألة دين، إذا ما قدمتها لله عز وجل فلا قيمة لهذا الكلام. بل إن الإنسان إذا بدأ يساوم في مثل هذه الأمور فلا يظن أن كلامه سيقع في قلوب الناس موقعا أبدا. الداعية يا إخوة لا يساوم على دعوته ويطالب في مقابلها أجر، ويطالب في مقابلها ماذا؟ أجر. وكلما استطاع الإنسان أن يتنقل بدعوته على حسابه كان هذا أولى وأفضل من أن يطلب عليها أجرا بشكل أو بآخر. هذه مسألة يعني مسألة مهمة ينبغي أن ينتبه لها الإنسان. فالنبي صلى الله عليه وسلم ما كان ينسب شيء لذاته أو يطلب شيئا على دعوته. كان هذه الأمور التي يفعلها ويدعو لها ويعملها كان ينسبها لله تبارك وتعالى، وأن الفضل فيها بيد الله جل جلاله وسبحانه وتعالى. لكن عندما يبدأ الإنسان يحاول أن يحصل له حظوظ شخصية وأمور معينة من خلال دعوته، كالتصدير في المجالس، كأن يعرف لي فضلي، كأن تعرف لي مكانتي، كأن يشار لي بالبنان، هذه مسألة خطيرة. هذه مسألة ماذا؟ خطيرة. أن يعرف الناس فضلك هذا أمر، أن تريد أنك تعرف الناس بفضلك هذه مسألة أخرى. واضح؟ أن يحترمك الناس ويقدرونك ويصدرونك في المجالس وينزلونك منزلتك التي تستحقها هذا أمر. وأنك أنت تسعى لهذا الأمر وتغضب من أجله وتوالي وتعادي من أجله وتسخط وتحمل في نفسك على فلان، هذه مسألة أخرى. مسألة أخرى أن لا يقول لك الإنسان يا شيخ، واضح ولا لا؟ هذه مسألة. وأن تزعل وتغضب لأنه ما قال لك يا شيخ، هذه أيضا مسألة أخرى. فهم المقصود يا إخوة؟ فالمقصد أنه لا تحاول أنك تتحصل على مكاسب لك أنت إلا فيما يتعلق بالأجر. أما المكاسب الشخصية، واضح ولا لا، سواء فيما يتعلق بالسمعة أو المالية أو بالمكانة،
هذا لا ينبغي أن الإنسان حقيقة يعني يجاهد من أجلها ويناضل من أجلها. وللسلف كلام في هذا، يعني أختم بهذا كلام عبد الله بن المبارك، يعني عندما جاء هو وأحد تلامذته يريد أن يشرب الماء من سقاية مكان يشرب منه الناس، فالناس ما كانوا يعرفونه ولا يدرون من هو عبد الله بن المبارك، أمير المؤمنين في الحديث، جبل من الجبال في حديث رسول الله. فزحموه حتى أخرجوه، ما استطاع أن يشرب. فإيش قال والله ما العيش إلا هكذا، حيث لا نعرف ولا نوقر. له واحد من اللي يبحث عن مصالح شخصية زعل، هذول ما يقدروني، هذول ما يعرفوني، ما يعرفون من أنا الشيخ الفلاني، أنا طالب العلم الفلاني، هذه مسائل خطيرة يا إخوة. هذه تقضي على العلم وتقضي على الإيمان وتقضي على تزكية النفس، فاحذروها كل الحذر. نستكمل إن شاء الله بعد الصلاة والصلاة والسلام على نبينا محمد.